ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. بارك الله رحمك الله. فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا. ما شاء الله. وكفر عنا سيئاتنا. بارك الله. ما شاء الله. وتوفنا مع الأبرار. ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زد فزد.